الصفحة التي بعدها بأي آية تبدأ؟ واضرب لهم مثلا. الصفحة التي بعدها بأي آية تبدأ؟ وما أنزلنا على قوم. الصفحة التي بعدها وآية لهم. بعدها إن أصحاب الجنة. بعدها أولم يروا. بعدها والصافات صفا. بعدها ما لكم لا تناصرون. بعدها يقول أئنك. بعدها وجعلنا. بعدها فلما أسلم. بعدها فكذبوه. بعدها ما لكم كيف. بعدها صاد والقرآن. بعدها اصبر على. بعدها وما خلقنا السماء. بعدها ووهبنا له. بعدها وقالوا ما لنا. بعدها قال فالحق. بعدها خلقكم. بعدها قل إني أمرت. بعدها أفمن شرح الله. بعدها فمن أظلم. بعدها إنا أنزلنا. بعدها وبدا لهم. بعدها أو تقول. بعدها ونفخ في الصور. بعدها وترى الملائكة. بعدها ربنا وأدخلهم. بعدها اليوم تجزى. بعدها وقال فرعون. بعدها ولقد جاءكم. بعدها ويا قوم. بعدها قالوا أولا. بعدها إن الساعة بعدها هو الذي. بعدها ولقد أرسلنا. بعدها حاميم. بعدها فقضاهن. بعدها وقالوا. بعدها إن الذين. بعدها ومن آياته. بعدها إليه يرد. بعدها حاميم. بعدها فاطر السماوات. بعدها والذين. بعدها ذلك الذي. بعدها ومن آياته. بعدها وتراهم. بعدها وكذلك أوحينا. بعدها والذي نزل. والذي نزل من السماء. ارجع من هذه الصفحة 300 صفحة وقل بأي آية تنتهي. ثم أنزل الله دقيقة سكينته. اصبر دقيقة الكمبيوتر ما يلحق به. طيب 300 صفحة قبلها بأي آية تنتهي الصفحة؟ ثم أنزل الله سكينته. هسه راح نصعبها أكثر. ارجع آية راح يقرأ بالشكل القهقرائي. آية راح يرجع. قبلها أي آية؟ لقد نصركم الله. قبلها أي آية؟ قل إن كان آباؤكم. قبلها يا أيها الذين آمنوا. قبلها خالدين فيها. قبلها يبشرهم ربهم. قبلها الذين آمنوا. قبلها أجعلتم. قبلها إنما يعمر. قبلها ما كان للمشركين. قبلها أم حسبتم. قبلها ويذهب. قبلها قاتلوهم. الصفحة التي بعدها بأي آية تبدأ؟ يبشرهم ربهم. صفحتين بعدها. يريدون أن يطفئوا. صفحتين. انفروا خفافا. صفحتين. فلا تعجبك. صفحتين. كالذين من قبلكم. صفحتين. استغفر لهم. 5 صفحات. التائبون العابدون. 5 صفحات. وإذا تتلى عليهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. 10 صفحات بعدها. فلولا كانت قرية. نهاية الصفحة أي آية؟ ولا تدع من دون الله. الكلمة الأخيرة. الظالمين. صلوا على محمد وآل محمد. أخي أعطي رقم صفحة. تفضل مولانا. 313. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب الأستاذ حبيب الغالي الدكتور محمد مهدي، ما هي السورة؟ سورة طه. الجزء 16. هذه الصفحة في جانب اليمين. هذه السورة تبدأ من أي صفحة؟ 312. بأي صفحة تنتهي السورة؟ 321. ولهذه السورة 135 آية. أحسنتم. بداية الصفحة أي آية؟ وأنا اخترتك. نهاية الصفحة أي آية؟ ولقد مننا. الكلمة الأخيرة أخرى. في أي مكان نزلت السورة؟ في مكة. ابدأ من بداية الصفحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. أحسنتم. طيب الله، أنتم ما شفتوا شيء لحد الآن. أريد منكم لتشجيع هذا الحافظ النابغة صلوات محمدية بأعلى أعلى أعلى أصواتكم. طيب أخواتي الأعزاء، أطلب منهم خلي يعطونا رقم صفحة. رقم الصفحة 320. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. الحين راح نسوي غير حركة. هذه الطريقة أجنحة الفراشة. كيف تكون؟ يعني إذا يعطي الرقم الصفحة يقرأ البداية عن اليمين وبداية عن اليسار. هاي الصفحتين راح تنلم. هالمرة راح يبدي صفحتين قبلها صفحتين وراها، 4 صفحات قبلها 4 صفحات بعدها، وهكذا يكمل إن شاء الله. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. 253 ديفيسو بانجوسي. ما هي السورة؟ سورة الرعد. جزء 13. طيب ابدأ من بداية الصفحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات مقابلها أي آية؟ مثل الجنة التي صفحتين قبلها، له دعوة الحق، صفحتين بعدها، وإذ قال موسى لقومه 4 صفحات قبلها، ألف لام ميم را 4 صفحات بعدها، ألم تر أن الله 6 صفحات قبلها، فلما أن جاء البشير 6 صفحة بعد، فلما آتاكم من كل ما 8 سألتموه صفحة قبل، قال معاذ الله 8 صفحة بعد. ألف لام را. أغا صحيحة؟ صلوا على محمد وآل محمد. مولانا اعطوني رقم صفحة بخدمتكم دقيقة إن شاء الله. حجي كم رقم تفضلتوا؟ رقم الصفحة 121. طيب الحين راح يسوي شغلة جدا صعبة. اللي يتمكن هنا يقرأ سورة الحمد بالعكس. طبعا لعلمكم احنا هاي الاشياء دا نسويها بعنوان تشجيع للاشبال وكلكم من حفظ القرآن الكريم، وانما نزل القرآن على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لهداية البشر، وهو المهم التدبر في القرآن الكريم، وإنما احنا نريد نبين قوة الذاكرة للحافظ القرآن الكريم. رقم الصفحة 320. ما هي السورة؟ سورة طه. الجزء السادس عشر. هذه الصفحة في جانب اليسار. في أي مكان نزلت السورة؟ في مكة. تبدأ السورة من أي صفحة؟ 312. تنتهي بأي صفحة؟ 321. 321 ينتهي. طيب بداية الصفحة أي آية؟ فتعالى الله. الآية الأخيرة في الصفحة. قال رب لما حشرتني. الكلمة الأخيرة. بصيرة. ابدأ من بداية الصفحة. بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. الصفحة التي بعدها بأي آية تبدأ؟ قال كذلك أتتك. صفحية بعدي. اقترب للناس. بعدي. وكم قصمنا. بعدي. وما أرسلنا. بعدي. وإذا رآك. بعدي. قل إنما. بعدي. فجعلهم. بعدي. وجعلناهم. بعدي. ومن الشياطين. بعدي. والتي أحصنت. بعدي. لا يسمعون. بعدي. يا أيها الناس. بعدي. ذلك بأن الله. بعدي. وكذلك. بعدي. وهدوا. بعدي. حنفاء. بعدي. أذن. بعدي. ويستعجلونك الملك ألم ترى أن الله يا أيها الناس قد أفلح المؤمنون وأنزلنا فإذا استويت ما تسبق والذين ولو رحمناهم بل أتيناهم ألم تكن سورة أنزلناها. ارجع من هذه الصفحة 200 صفحة 210. ارجع وقول بأي آية تنتهي. بديع السماوات والأرض. دقيقة. لا اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي الميزة اللي عند الدكتور محمد مهدي الذي يميز عن حفاظ القرآن الكريم في كل العالم الإسلامي، السرعة اللي عنده. طبعا هم عنده غير ميزات. طيب أخير الصفحة أي آية تنتهي؟ بديع السماوات والأرض. ارجع آية بشكل القهقرائي. قبلها أي آية؟ وجعلوا لله. قبلها أي آية؟ وهو الذي أنزل. قبلها. وهو الذي أنشأكم. قبلها. وهو الذي جعل لكم. قبلها. فالق الإصباح. قبلها. إن الله فالق. قبلها. ولقد جئتمونا. قبلها. ومن أظلم. قبلها. وهذا كتاب. قبلها. وما قدر الله. صفحية بعد. إن الله فالق الحق. 2 صفحية بعد. ولو أننا نزلنا. 2 صفحية بعد. فمن يرد الله. 2 صفحية بعد. وقالوا هذه. 2 صفحية فإن بعد. كذبوك. 2 صفحية ولا بعد. هل ينظرون. 5 صفحة بعد. قال ادخلوا في أمم. 5 صفحية بعد. واذكروا إذ جعلكم. این صفحه با چی تمام میشه؟ إنكم لتأتون الرجال. کلمه آخر مسرفون. یه صلواتی خواهد بفرمایید. محمد وآل محمد. مو آية الدكتور محمد مهدي يقرأ القرآن يرجع كلمة نجرب. يلا بسم الله. كلمه به کلمه برمیگردند. خب من اخیر کلمه از آخرین کلمه. صفحه 121 سوره مبارکه مائده جزء آیه آخر صفحه جزء 7 هست. احسنتم. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کنید شما. یستکبرون لا انهم و
ورهبانا وقسيسين منهم بأن ذلك نصارى إنا قالوا الذين آمنوا للذين مودة أقربهم لتجدن وأشركوا الذين واليهود آمنوا للذين عداوة الناس أشد لتجدن. ما بها صلوات؟ في القرآن أكو 6236 آية، قريب ب77,000 كلمة، وما يعادل تقريبا 500,000 نقطة في القرآن. اختر آية، خلي ايدك على كلمة، خلي ايدك على نقطة إشارة. طيب صح. الأخ خلى ايده على نقطة من القرآن، الأخ خلى ايده على نقطة من القرآن، وجناب الدكتور محمد مهدي دون أن يرى يقول ما هي النقطة من أي كلمة من أي آية. جاهزين؟ أريد هدوء تام، سكوت مطلق منكم. خلاص. أحد الأسئلة الذي طرحوها نريد منك للإجابة. هم جاهزين لاستماع الإجابة؟ جاهز؟ إن شاء الله. إن شاء الله تقدر على الإجابة. نعم. دكتور محمد مهدي، نعم. دقق وقل ما هي النقطة. نقطة فاء. كلمة المنافقات. من أي آية؟ المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض. صلوا على محمد وآل محمد. أحسنتم أساتذة، شكرا، جزاكم الله خير الجزاء، بارك الله فيكم.